السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا النهاردة عن الحساس اللي هو بتاع السامسونج. حضراتكم زي ما انتم عارفين ان في عدد كتيرة جدا لما بنجيب لها نص كامل نغيره بيعمل معانا مشكلة في الحساس اللي هو بتاع الجهاز. حضراتكم ازاي ان احنا نقدر نشغل الحساس، لان احنا لو ركبنا التاتش على طول نص على طول حساس هيعمل معانا مشكلة زي ما حضراتكم هيبان قدامكم دلوقتي. على حضراتكم الجهاز بيفتح اهو. على حضراتكم بنطلب طبعا الكود نجمة شباك 0 نجمة شباك، هيجيب لنا البحث على الجهاز والكشف على امكانيات الجهاز. طبعا حضراتكم ما يكون في نص جديد واحنا عايزين نجرب التاتش ونجرب الحساس والحاجات ديت. موضوعنا النهارده حضراتكم هنشوف ادي الالوان. تمام حضراتكم. اللي بعد منه الالوان برضك. ادي حضراتكم بنجرب حاجة حاجة اهوت الوان. تمام. ده اللي هو الفيبريشن، هو عاطي هزاز معايا دلوقتي. تمام. الالوان برضك خلاص قلب. تمام. نخرج. نيجي هنا حضراتكم الكاميرا، نخرج. نيجي حضراتكم بعد الكاميرا اللي هو الحساس. طبعا هنا الحساس حضراتكم قاري، المفروض ان الحساس ما يعملش معانا المشكلة دي. المفروض ان الحساس نمشي لنا عليه كده يختفي. ده اللي احنا هنعرفه مع بعضنا دلوقتي. نرجع تاني حضراتكم اللي بعد الحساس التاتش. حضراتكم عايزين نشوف التاتش فيه مشكلة ولا لأ، بنملى الخانات دي من القلم. ادي حضراتكم اهو كده كده. التاتش لو فيه مشكلة حضراتكم مش هيملى معانا الخانات خالص اهو حضراتكم. نيجي نملى دي كده اهو كده حضراتكم. التاتش مفيهوش اي مشكلة خالص. نخرج. طبعا التاتش اهو حضراتكم شغال، مش مشكلة فيه. الخروج من التاتش كده اهو. كده حضراتكم خرجنا. نيجي حضراتكم اللي بعد التاتش نشوف اللي بعده. ادي حضراتكم الالوان. نخرج تاني. ده حضراتكم ستارت بيبان الجهاز. ماشي حضراتكم كده. نرجع حضراتكم للحساس. الحساس هنا حضراتكم زي ما احنا قلنا لازم يشتغل معانا، لان احنا لو قفلنا باللزق على كده هتبقى مشكلة كبيرة جدا. طيب احنا لما نرفع حضراتكم النص كده اهو كده حضراتكم بيبعد معانا، نقرب تحصل المشكلة. طب احنا نقفل على كده هيبقى في قفلة في الجهاز. بص حضراتكم، المفروض انا بمشي ايدي. بص حضراتكم اهو، المفروض ان كده التاتش يبقى شغال. طبعا انا بعد التاتش خالص. حضراتكم احنا عايزين نركب التاتش وما يعملش المشكلة دي. نيجي حضراتكم هنجيب قطعة دبل فيس زي دي كده اهي. ادي ديت حضراتكم دبل فيس اهي، وهنقطع حتة صغيرة. ادي هنا حضراتكم هشور لكم المفك. هنا حضراتكم الحساس اهو مكان اهو. في حضراتكم هنا لمبتين. نجيب الدبل فيس حضراتكم ونحط ونزود الدبل فيس في النص ما بين اللمبتين في المكان ده كده. تمام. هنجرب مع بعض. انا حضراتكم قاصص الدبل فيس اهو، قاصص حتة اهي دبل فيس، وهن ايه هننزلها هنا حضراتكم اهي.
حضراتكم كده انا فصلت ما بين اللمبة الشمال واللمبة اليمين. مش عارف حضراتكم اذا كانت ظاهرة لحضراتكم ولا لأ. تمام. هنجرب كده نركب الشاشة. ادي حضراتكم اهو، هنعتبر ان الشاشة ركبت. بص حضراتكم. مهم. كده حضراتكم حلينا مشكلة الحساس. اه طبعا، لان لو جاتلك مكالمة ولا حاجة والمكالمة شغالة، انت بتشيل التليفون من على حضرتك من على ودنك، فتبص هتلاقي الدنيا ضلمة، مش هينور معاك التليفون. لازم تقفل زرار باور عشان ينور. لكن حضراتكم الحساس ده مهمته ان هو مع النور يظهر كده يضلم، كده ينور. تمام حضراتكم. كده يبقى احنا حلينا مشكلة الحساس بتاع السامسونج عامة، اللي هو جي 7 اس 4 اس 3. الحاجات دي كلها حضراتكم نفس الموضوع بالظبط مع تغيير النص الجديد. وكده حضراتكم نخرج وهنقفل الجهاز تاني. الكود تاني حضراتكم، خروج باك اهوت. هنطلب حضراتكم نجمة شباك 0 نجمة شباك، يظهر لنا ده حضراتكم الالوان، حساس، فيبريشن، الكاميرا، الحاجات دي كلها هتبان من هنا، وباك نخرج من هنا. وبكده حضراتكم نبقى خلصنا مع بعض. تمام. كده هنرجع نقفل الجهاز بتاعنا عادي، مفيش اي مشكلة خالص. حضراتكم ما تنسوش الاشتراك في القناة والضغط على علامة الاعجاب. كان معكم هاني الشريف من قناة هاني الشريف المتنوعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.